السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشارع اللي قدام حضراتكم دي بين فيصل والهرم في محطة الأريزونا. بداية ده تواليت الضيوف، وده باب مصفح. ده شكل الباب من الداخل. ده الريسبشن. الشقة دي مساحتها 170 متر، دور تاني بلكونة، برج جديد مرخص في كل المرافق. دي مكتبة لسه ما خلصتش اللي قدام حضراتكم. طبعا الريسبشن ده على الشارع. الشقة بالكامل على الشارع. اهي احنا بيننا وبين الهرم حوالي 150 متر، بيننا وبين شارع الهرم حوالي 150 متر، في موقع مميز جدا جدا بمحطة الأريزونا. طبعا العمارة جديدة، المدخل اتشطب رخام، الواجهة حاليا شغالين فيها او لسه ما اشتغلوش فيها، يشتغلوا فيها. هحاول افرج حضراتكم على الشغل اللي معمول من اكتر من زاوية. ريسبشن كبير. احنا كده شفنا الريسبشن على الشارع. الاتجاه ده طبعا بحري، ريسبشن على الاتجاه البحري وتواليت الضيوف. شقة ناصية زي ما قلت لحضراتكم، مفيش اي حاجة على مناور على الاطلاق. دي طرقة. دي غرفة. الغرف ما شاء الله زي ما حضراتكم شايفين مساحتها مستريحة جدا. احنا بنتكلم في 170 متر. الغرفة دي على الشارع طبعا اهو، بلا اي مجرح على الاطلاق. شارع مرصوف، مفيش اي مجرح على الاطلاق. اول سكن. احنا شفنا كده غرفة. دي الغرفة التانية، غرفة كبيرة ما شاء الله، وليها بلكونة وشباك. ده الشباك اهو اهو. ودي البلكونة. بلكونة محترمة جدا زي ما حضراتكم شايفين، حاجة رائعة. ودور مميز، تاني بلكونة يعني التالت بالأرضي، فيها أسانسير طبعا. شقة صحية لأن البلكونة دي بحري والشبابيك دي الاتجاه الشرقي. شفنا أوضتين. دي الغرفة التالتة، برضو غرفة كبيرة ليها شباك على نفس الشارع. غرفة مساحتها مستريحة جدا. ده الحمام الرئيسي. ده المطبخ. مطبخ مساحته مستريحة جدا زي ما حضراتكم شايفين. السعر اللي مطلوب في الشقة دي 2 مليون ونص على الوضع القائم. 2 مليون ونص على الوضع القائم. يعني في لسه في فينش دهانات، في حاجات بسيطة. فدي طبعا
اللي هياخد هو اللي هيكمل. 2 مليون ونص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.